صباح الخير، ازاي اخباركم؟ عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل مع بعض اكله بصراحه لما تعملوها ان شاء الله هتدعوا لي. هنعمل صينيه لحمه تجنن. كل اللي عليكم بس ان انتوا تفتحوا التلاجة وتطلعوا لي حته اللحمه اللي حاطينها تحت الفريزر الصغيره دي، ايوه اللي هي الربع كيلو ده، عشان هنشتغل بيه. نجهز بقى فلفل الوان وتشكيل التوابل، بهارات لحمه وفلفل وكزبره وقرفه وجنزبيل وبيكنج باودر وملح. وهنحتاج كمان نص بصلايه كبيره او بصلايه متوسطه ومتقطعه صغير، وكمان كوبايه الا ربع من البرغل يكون منقوع ومتصفي كويس عشان ما يبقاش فيه اي ميه. وهي دي حته اللحمه اللي هتعمل كل القصه دي، وهتطلع معايا صينيه لحمه تجنن. هناخد الاول تشكيله الخضار الحلوه اللي معانا دي، وبعدين نديها لفه في الكبه تنعم بس شويه، يعني تبقى انعم من فرم السكينه. بعد كده هاخد بقى البرغل اللي انا صفيته كويس جدا من الميه، لان اوريدي الخضار فيه نسبه من الميه، فمش محتاجه كمان البرغل يبقى فيه ميه. اضيف عليه الخضار اللي هو فلفلايه حمراء وفلفلايه صفراء وفلفلايه خضراء اتفرموا ناعم الى حد كبير، واضيف لهم كمان البصلايه اللي انا برضو نعنتها في الكبه تنعيمه خفيفه، واحط عليها تشكيله التوابل واللحمه اللي عندي، وكده نبقى جهزنا اجمل ميكس لصينيه الكباب او صينيه اللحمه زي ما تحبوا تسموها. في النهايه هتطلع لكم كميه حلوه جدا، والريحه في منتهى الجمال، يعني ريحه تغني عن اي حاجه. هعجن كويس جدا بقى مجموعه المكونات الحلوه جدا مع بعض دي، يعني نستغل عضلاتنا كده ونفضل نعجن فيها لحد ما نخفي كل التفاصيل اللي في الخليط، ما يبقاش باين بقى البرغل من الخضار، لحد ما تنعم معايا وتشبه عجينه الكفته. وعموما انا جربت اعملها قبل كده بايدي، وجربت احطها في الكبه، بس بصراحه لقيت النتيجه نتيجه العجن اللي بالايد بتفرق في الطعم سبحان الله، جميله جدا. فانا عايزاكم تعجنوها بايديكم، معلش حتى لو الموضوع هيطول شويه، لكن في النهايه هتطلع معاكم عجينه تحفه حلوه جدا جدا. وممكن لو عايزين تخزنوا كميه تخزنوها بعد ما تعجنوها كده وتشيلوها في اكياس في الفريزر، تبقى جاهزة على التسوية على طول، او نسويها بقى لو احنا مستعجلين عليها وعايزين نعملها وندوق الطعم الجميل اللي هيطلع منها. هنجهز بقى الصينية بتاعتنا وندهنها بفرشة سمنة، سمنة مش زيت، علشان بتضيف لطعم صينية اللحمة افضل من الزيت. وبعد كده هرش عليها رشة من البقسماط، يعني تحسبا عشان لو نزلت اي سوائل من الخضار اللي داخل جوه اللحمة تمتصوا البقسماط، يمتص السوائل دي، فما يبقاش فيه اي ميه. هوزع البقسماط كويس بالظبط زي ما كانوا بتبطنوا صينيه الكيك كده اللي هتدخلها الفرن. هوزع البقسماط كويس واشيل اي زيادات، وهحط فيها اللحمه وهفردها، وحسب سمك قطعه اللحمه لو عايزينها عاليه شويه تقدروا تستخدموا صينيه اضيق من دي. انا استخدمت صينيه البسبوسه، يعني السمك طلع جميل اكتر من 1 سم شويه، معقوله حلوه. هوزعها بقى كويس جدا واسويها، وبعد كده ان شاء الله لو مستعجلين عليها هندخلها الفرن على طول فوق الشبكة، يعني في الرف اللي في النص يكون فرن سخن. هتاخد معانا حوالي تلت ساعة 25 دقيقة، بس ما تسيبوهاش كتير علشان ما تنشفش منكم او تكش. يعني اول ما تحسوا كده ان اللحمة اتشمعت وتماسكت، فورا اطفوا عليها الفرن وشغلوا عليها الشواية تاخد تحميرة خفيفة، بس هتلاقوا بصراحة نتيجة تجنن. انا هسويها وبالظبط هنعملها كده كأن احنا بنعمل صينية بسبوسة، هنقطعها بالسكينة وهنشكلها كده، يعني هنعمل فيها خطوط رايح جاي كده. ممكن تزوقوها بمكسرات لو عايزين، او تزوقوها بوحدات من الفلفل. انا هحط عليها قطع من الفلفل الصغيرة كده، شايفين الشكل عامل ازاي؟ بصراحة يعني ياخد العين ويفتح النفس، وهي حتى لسه نية. بالهنا والشفا، صدقوني لما تجربوا الاكلة دي مش هتبطلوا ان شاء الله تعملوها، وهتخلص على طول اطمنوا، يعني هتطلع الصينيه نظيفه جدا، مش هتتعبوا في الغسيل كمان. حطيت قطع من الفلفل الالوان كده، تاتش نهائي يعني زينه بس كده مش اكتر. لو عايزين تدخلوها زي ما هي مفيش مشكله. بنسخن الفرن وبندخلها على الرف اللي في النص، فرن سخن، تاخد معانا حوالي تلت ساعه ولا حاجه او 25 دقيقه، بس تابعوها، ربما يكون الفرن عندكم سخن شويه فتستوي اسرع. وبعد كده بنرفعها ونلفها تحت الشوايه بس تاخد لمعه، يعني لمعه تحسوا كانها لمعه كفته مشويه، كباب كده يعني، فما تغيبوش عليها. اخر حاجه بقى هحطها هي
معلقه زيت او معلقتين من الزيت. انا ما دخلتلهاش اي زيوت ولا سمنه، انا بس هحط الزيت علشان وشها يتحمر معايا بسهوله. شايفين الشكل؟ بصراحه تجنن يعني، تتاكل وهي نيه. لما تجربوها ان شاء الله، عايزاكم ادعوا لي دعوه حلوه كده لما تدوقوا طعمها الجميل، وان شاء الله تعملوها لكل اللي بتحبوهم يعني. هجيب بقى الزيت واحط عليها حوالي معلقتين مش اكتر، او ممكن معلقه سمنه معلقه زبده، مش هتفرق يعني، اللي الموجود عندكم حطوه، مش هيغير في الطعم حاجه ولا هيأثر. احنا بس عايزين لمعه الوش بتاع صينيه اللحمه دي. هوزع بقى بالراحه كده، احرك الصينيه بحيث اوزع كل الزيت او الماده الدهنيه على الوش، وندخلها الفرن. او لو مش مستعجلين عليها تقدروا تشيلوها شويه في التلاجة وتطلعوها على التسويه على طول. بعد ما احس انها اتشمعت زي ما قلت لكم، بخرجها تاخد لفه تحت الشوايه، وبعد كده اقطعها تبقى بالشكل الرائع ده. الريحه ماليه المكان يا جماعه، والله صدقوني تجنن. بالهنا والشفا ليك ان شاء الله. اشوفكم على خير يا رب في فيديو جديد، في امان الله والسلام عليكم.